السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى لا فيديو ديالي تلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد. انا درت البوني ديالي تاني موجده، غادي ندخل الكوزينه. اليوم كاينه مناسبه، هي ماشي مناسبه ولا المهم غير واحد الاحتفال خفيف ظريف. كنت ناعسه، الله فقت دابا ورا الغدا. ايوا بنت عمت راجلي اليوم العيد ميلاد ديالها، عيط ليا راجلها قال لي عافاك تكلفي ليا، بينا نديروا لها واحد المفاجاه صغيره. قلت ليه مرحبا على الراس والعين. ايوا صافي. قال لي انا غادي ندوز عندك دابا نجيب لك داكشي اللي خاص المقديه وداك التخربيق. المهم ما عليناش، انا غادي ندخل دابا الكوزينه باش نوجد التحضيرات. خليكم معايا، غادي نبداو. اول حاجه غادي نبداو بلا سالاد، لا سالاد اللي غادي تكون في لونطري. خليكم معايا باش تتبعوا معايا لي زيتاب وحده ورا وحده. يلا هو الكوزينه جميع. اول حاجه عندي هنايا هو الرز، غادي نديرو الرز يتسلق. المهم نعاود لكم بعدا المكونات الاولين اللي عندي الرز، عندي جلبانه، عندي واحد خياره وواحد المطيشه، عندي البيض اللي غادي نسلق باش نزين به هو الفرماج مربع راكم عارفينه، وعندي الذره. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج. يعني سالاد غادي تجي زوينه في الشكل في المنظر، ولكن اقتصاديه وما فيهاش بزاف. اول حاجه غنجيبو كاسرونه، غادي ندير فيها هاد الكميه اللي درت ديال الرز، غندير الدبل ديالها ديال الماء. زلافه ديال الرز وجوج زلايف ديال الماء. ها نتوما كيف ما شفتوا، ديما كنعرفوا الكميه اللي درنا ديال الرز كنديروا الدبل ديالها في الماء وكنخليوه كيطيب، غيطيب في هذا الماء كامل. غادي نديروا ليه دابا شويه المليحه، خليكم معايا باش نديرو يتسلق. بعد ما درت الرز غندير الجلبانه حتى هي، غندير لها حتى هي شويه ديال المليحه وغنخليها كتسلق. خليكم معايا. بعد ما درت الرز والجلبانه كيتسلقوا، دابا قلبت الثلاجه نسيت ما عنديش المايونيز، وهذه فرصه باش نوريكم الطريقه ديال المايونيز. كنجيب نص كاس ديال الحليب اولا كاس صغير، هذا صغيور. الا بغيتو ديروا بالعبار ديال الكيسان كبار غديروا نص كاس. كندير جوج بيضات، كنلوح كلشي في خطره. كندير جوج فرماجات مثلث اولا كيري. شحال هادي كنت كنديرو بكيري، ولكن من نهار جربته بالمثلث لقيتو كيجيني شويه بنين حسن من كيري، وليت تندير فرماج عادي. كيف ما قلنا نص كاس ديال الحليب، نص كاس الا كان كبير اولا كاس الا عندكم صغير كديروا عامر. جوج فرماجات، جوج بيضات، كندير معلقه ديال موطارد، وكندير شويه ديال الخل، وغادي ندير قبيصه تاع الملحه. سمحوا لي حركت التليفون تحرك. غندير شويه ديال الملحه، واخر حاجه شنو هي، كنبداو نطحنوا وكنحطوا حدانا زيت لو سيور، كنبقاو نخويو شويه بشويه. دابا غادي ندير شويه وغادي نبدا نميكسيهم ونبقى نزيد شويه بشويه. اللي بغى يزيد شويه ديال البزار كيزيدوا، انا غادي ندير واحد شويه، اللي ما بغاش بلاش. كل واحد كاين اللي كيبغي ينسم بالثومه، عندي نيت البودر ديال الثومه، كل واحد شنو تيبغي ينسم به. انا غادي نخليه هكا، ودابا غادي نبدا غادي نطحن. شوفوها نتوما راه ولا خاطر. غنديروه شي قريعه اللي غادي نحطوها حدانا باش نخدموا به
لا سالاد اللي كيف شفتو غادي نصاوب وغادي نسد عليه. غنمشي نحطو في الثلاجه على ما توجد ليا الخضره اللي كنسلق وغادي نكمل معكم. بعد ما صاوبنا المايونيز دابا غادي نجيبو الخيار. كاين اللي عنده ديك اللعيبه هكا اللي كتقطع اللي كيجي رقيق، ولا كاين عنده ديك لا ماشين اللي تيحكو كيجي رقيق يديرها. انا ما لقيتهاش ديجا كانت عندي. نحيد هاد الجلفه الفوقانيه وغادي نحاول نديرو رقيق بزاف. هانتوما شفتوا بحال هكا تكون رقيقه. هذا هو باش غادي نزينو لا سالاد ديالنا. هانتوما وإلا كانت عندكم ديك اللعيبه باش تيقطعوا غادي تجي احسن. غادي ديروا رق من هكا. غادي نعاود ندور دابا لهاد الجهه الاخرى حيت هنايا بدات كتبان هاد الزريعه اللي كتكون داخل. الا بدينا كنديرو غادي يتحل لينا من الوسط، ما غاديش تجي مزيانه. نعاود تاني نحيد هاد الفوق هذا وغادي ندير وحده اخرى تاني رقيقه. غادي نحتاج غير 4 بحال هكاك. نتوما وهذا غادي نخليوه غنحتاجوه لشي حاجه اخرى، ولا الا غير شاطلينا ما غاديش نحتاجوه لشي شلاضه ولا يتحك ودار ليه شويه سنيده كيجي يا سلام. غنجيبو مطيشه غادي نقيها ونحاول ما نقطعش هاد الجلفه هادي، نبقى غاده على هاد الشكل هكا. حيت هاد الجلفه ديال المطيشه غنحتاجوها باش تعطينا على شكل ورده. ها نتوما كيف ما كتشوفوا دابا غنبداو ندوروها. تجينا كوم اون فلور. راه المغربيات تبارك الله عليهم حادقين في الكوزينه كيبدعوا ولا بليبار ديال المغربيات عارفين يصوبوا هاد الوريضه. نقطع على هاد الجنب جا طالع. هانتوما ما غاديش تبان لكم دابا، المهم حتى نزين بها. غنحطها على جنب. هانتوما شفتوها نحطها على جنب هي وهاد الخيار هذا. والبيض السمان بعد ما سلقناه غادي نقيه ونحطو حتى هو حيت غير للتزيين هو والفرomage. خليكم معايا. هاد المطيشه هادي اللي نقينا غادي نقطعوها على 4. غادي نحاولوا نحيدوا لهاد اللب ديال هاد الداخل. وغنقطعوها طريفات صغار طوال هكا على الطول ديالها باش نزينو بهم. وغنكمل التنقيه ديال داك البيض. هانتوما هادشي اللي غادي نزين به راه حطيته هنايا. غنعاود نحط حتى هاد المطيشه في الجنب. الله نقيت 2 بيضات. غنكمل دابا التنقيه ديال البيض الاخر.
صافي بقات لينا وحده. وسالينا وها نتوما كيف ما شفتوا. غنحط هادشي على جنب وغادي نجيب لاصالات ديالي. ها هي درت الروز والجلبانه وكانوا عندي شي باط ملي طلعت راسي كوبلاكار لقيت بقى فيهم غير شويه، زدتهم حتى هما سلقتهم. غادي ندير الذره، غادي نخلط كلشي. غندير الزيتون مقطع لقيت نص ديال الفلفله ديجا استعملتها الصباح. درت الطاجين ديال الحوت وبقى لي نص، شوطتها وقطعتها حتى هي طريفات. نتوما غادي ديروا فيه اي حاجه عندكم غادي ديروها. دابا غادي نخلط هادشي كلشي وغادي ندير لا مايونيز مزيان. بغيت شي مول يكون مربع هكا ولا مستطيل، ما لقيتوش، ما فهمتش، ما عرفتش. عندي غير مدورين، عندي السيري ديال دوك المدورين، مدور ما غنحتاجوش. انا بغيت على هذا الشكل هذا. غادي نجيب دابا المايونيز من الثلاجه، غادي نديرو. خليكم معايا باش نديرها بحال هذا القالب هكا ديال هاد لابوطه دي باش نقلبها في الطبسيل. خليكم معايا. كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لاصالات ديالنا. ديك المطيشه اللي قطعت ها نتوما طريفات رقاق درتها في هذا الجنب هذا، دورتها عليها كامله. والخيار ديالنا اللي قطعت رقيق درتو بحال هكا، بحال شي بواطه ديال الكادو. الفرماج مربع والبيض ديال السمان وزيتونه كنديروا على هذا الشكل هذا، وكنتبت بالكيردون باش ما يخسرش ليا الشكل. ايوا خليكم معايا باش تشوفوا اشنو غادي نوجد مع هاد الشلاضه.
تاني حاجه البنات اللي هي هذه بسطيله ديال الحوت. بعد ما كان عندي الحوت في الفريغو جبدته، كان عندي الكروفيت، الميرلا، الكالامار، كان عندي شي شويه ديال الصول. المهم اي حوت بيض عندكم نقي مزيان، كتجبدوه كتفوروه كديروه في الكسكاس كيتفور. وبعد ما كيتفور كنخليوه حتى كيبرد، كنحطوه في شي طبيصيل وكنفرتوه مزيان اللي فيه الشوك كنحيدوه ليه وصافي. بعد ما كنساليو من الحوت كنجيبو الشعريه الصينيه. الا كنا درنا الكروفيت الا سلقتوه في داك الماء كتخليو داك الماء ديال الكروفيت كترطبوا فيه هاد الشعريه الصينيه باش يجي المذاق. يا سلام، انت كتاكل فهاد البسطيله وكتلذذ بالمذاق ديال الكروفيت. المهم حتى من بعد الا بغيتو ندير لكم الطريقه ديال البسطيله ايطاب باغ ايطاب، مرحبا خليوها ليا في لي كومونتير. كيف ما قلت لكم غادي نجيبوا الحوت اللي عندنا كله، كنتبلو كنديروا التوابل ديالنا، كنديروا الهريسه اللي ضروريه، كنديروا كنور ديال الحوت، درت لي شامبينيون. المهم داكشي كلشي اللي كيدار في البسطيله درتو. ايوا صافي، عندي هنايا الوراق ديال البسطيله وعندي هنايا المقيله. فاش غادي ندير الطاوه فاش غادي نبدا دابا، خليكم معايا باش غادي نقاد البسطيل وغادي نوريكم واحد الطريقه ديروها للمبتدئات. اول حاجه كنديروها كنكونوا دهنا هاد المقله هادي مزيان بالزيت. الزيت كنخليوها حدانا يعني كنخدموا بها بزاف. غادي نبدا نجيب الوريقات ديالي ديال البسطيله وغادي نديرهم في الجنب. بطبيعه الحال هنايا البوطاجير خصو يكون نقي باش نخدموا عليه. كندير لها بحال هكا وكنخلي النص طيح هكا لبرا. تنجيب الاخرى تاني كنحطها في الجنب عليها، كنعاود تاني وحده اخرى. كندير وحده اخرى من هنا وكنجيب وحده كنديرها الوسط. كندير بعدا شويه ديال الزيت على هادو الزيت اللي ضروريه كتحتاجها الورقه بزاف باش ما تقطعش. ولا ملي كندير لها الزيت كتطلق لينا في يدينا كنعرفوا نخدموا. غادي نديرها في الوسط وغادي نبداو دابا بسم الله. غادي نبداو كنديروا في الحشو. هاتي واحد الريحه كتعطي يا سلام. هاتي راه كثرت الهريسه، والهريسه عرفتي حاره ديال تبني ملال ما نعاودش لكم. انا غادي نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا مزيان كيفاش انا غنغسل يدي ونقلب لكم الكاميرا. خليكم معايا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا البسطيله ديالنا راه فيها الحوت، يعني ماشي مفبركه ولا. دابا نتوما كيف ما شفتوا غادي نبداو نديروا هاد الجناب هادو بحال هكا. وكيف العاده غادي نخدم بالزيت. لقيت مشكل في السيبور في الحقيقه اللي تهرس ليا، ما عرفتش كيفاش غادي نخدم. عرفتي دابا يديرها فيهم الزيت وكنقيس التليفون. المهم خليكم معايا، غنبقاو على هاد الطريقه هذه باش نوريكم واحد الطريقه ديال التزيين زوينه.
كيف ما كتشوفوا راه قلبتها. حاولوا تقلبوها باش يجي هاد الفاص هذا اللي غادي يكون في الواجهه يجي سامبل مقاد. دابا خليكم معايا، غادي ندير ليها واحد التزيين. المهم غنجيب الفرماج غادي نحكو، خليكم معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا راه الفرماج حكيته، ها هو درتو في طبسيل. غنجيب 2 وريقات غادي نطويهم بحال هكا. هانتوما كيفاش كتشوفوا. غنجيب الاخرى حتى هي غادي نطويهم على هذا الشكل. غنجيبو المقص ديالنا غنبقاو نقطعوهم طريفات رقاق هكا مدورين. نقطعوهم بجوجهم. كتجي واحد الطريقه زوينه المبتدئات اللي مازال ما تعرفوش، وفي نفس الوقت اللي ما عندهاش داك الكروفيت رويال باش تزين الا نساتو ولا. هذه طريقه مزيانه. كاينين اشكال كثيره في هادشي ديال التزيين. المهم انا اختاريت لكم اليوم هذه مزيانه. وغادي نشدو هادو غادي نحلوهم، هاد الوراق كلهم يتحلوا. نحاولوا كلهم نحلوهم، ما نخليوش شي وحده اللي تبقى هكاك. غنجيبوا الفرماج ديالنا نحطوه هذه على جنب، وغادي نجيبوا البسطيله ديالنا وغادي ندير فوقها الفرماج بحال هذا الشكل هذا في هذا الوسط هكا. كنتمنى تكون الصوره واضحه لكم. وغادي نجيب هادو اللي بحال الخويطات اللي ديجا حليناهم وغادي نزينو بهم. الا بان لكم نتوما بغيتو باقي تزيدوا زيدوا اللي يعجبكم. انا جاني هذا واقيلا هو قياسي، ولا يقدر نزيد وحده ولا. انا نقلب الكاميرا باش تشوفوا الشكل ديالها. هذا هو الشكل النهائي اللي قلت لكم. هانتوما تيجي الديكور ديالها زوين ملي كتحمر. ايوا دابا غادي ندخلوها للفران باش نجمعوا هذا الشيء باش نمشيو والله نوصلوا. ايوا خليكم معايا باش تشوفوا ملي نطيبها. ملي غادي طيب غادي نوريها لكم. ايوا غادي نخليكم معنا مع الاجواء اللي بقات. خليكم معايا. جينا دابا فدوه كاينه في البيت. ايوا وغادي نكملوا المفاجاه ديالنا. هي راه ما فراسها والو، راه مغطيها بالمنطه. السيده دايره بحال شي حاجه. البنات راه وجدوا الطباصل حطوا كلشي في الكوزينه. خليكم معايا. غندخلوا دابا كاملين غندخلوا عليها غفله للبيت. خفت باش تسمعني، راه دخلنا حس راه مريم حلات ليا الباب حتى واحد ما سمعنا. المهم خليكم معايا باش تشوفوا الاجواء. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, fais-toi, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. هابي بيرثداي to فدوى. فراسها والو. عجزت بالله. بابا بسم الله عليك. حمزة. مبروك عليك.
بعد ما سالينا الاحتفال ديالنا البسيط، المهم راه فرحوا بينا، وبنت عمتي طارق فرحات بزاف بزاف حيت ما كانتش عواله. ايوا تستاهل كتر في الحقيقه، ولكن المهم الظروف ما سمحاتش من نديروا لها شي حاجه اللي كتر بزاف. المهم درنا لها واحد شويه وصافي. ايوا خرجنا تلاقينا الشتا كتصبى، نتوما تتشوفوا الطريق كلشي فازق. ايوا صافي حنا غاديين دابا للدار. كنتمنى لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم، كيف العاده خليو لي اعجاب ولي كومونتير زوينين كيف العاده، وكنتمنى العائله تزيد تكبر. وشكرا بزاف على التتبع ديالكم، الى الملتقى ان شاء الله.